وحشوم مسخوط الوالدين اللي يجري على باه ويخلي. تولد الولاد تكبر عليهم وتزيق لحمك ودمك وتكبر من صغرك وتلوح باك في الزنقة. ننتظروا من هاد الاولاد. شي الوالد يفرق عليا الوالد، ما كطالب بيه حتى شي حاجة، يكتب ليه ولا ما يكتبش ليه شغله هذاك، تيموت ويجي ياخذها وما يديرش لي هذه الحالة قدام هاد العباد. اللهم ان هذا منكر، اللهم ان هذا منكر، اللهم ان هذا منكر. سيدي انا الدراري ولادي بجوج كان ساكن معايا، كان ساكن معايا في ملكة المطبيع، يعيدوا معايا ويديروا معايا كلشي. جا عندي الدري قال لي با كتب لينا الدار الفوقانيه، مشيت كتبت لهم الدار الفوقانيه والسطح. شوية حتى جاو دايا قلت لها هاك الفلوس ما تعطيهاش لي انا، هاك الفلوس اللي تعطيني هي غير هذاك شو الصحية الدار التحتانيه صلاحها ليا قاعدة سالا زرع ليا منها دوك شو الحوايج اللي داير لي خاوية منهم زرع ليا باش ننفذ عليا باش ترجع لمجاريها. شوية تا ولا خرج حوايج اللي خرجهم ليا. انت وقع ها الثاني هذا الشيء كتب في 2021.